صحاب اللي شوف، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الوصفه اللي جبت لكم اليوم هي لا بولينتا سكري. الطريقه ديالي الاساس ديالها هو الدقيق ديال الذره، سامبل وشيك ومنطو صحي. خليكم تجربوا معايا. بالنسبه للكولي ديالنا نحتاجو الفريز مع اي فروه عندكم، لافاني، السكر وعصير الحامض باش نعطيو واحد الحموضه للكولي ديالنا، والماء، ونديروه فوق نار مهيله. في لابولينتا ديالنا غادي نحتاجو السيترون والحليب، واللي عنده الحساسيه من الحليب ولا يمكن ليه يدير الماء، عنده لو ميم نديرو سنيده، نديرو لافاني ديالنا، نزيدو الدقيق تاع الذره ونحركو حتى يبقى نحسو به يتكبد يتجمع. لابولينتا ديالنا راها واجده ونديروها تبرد. لو كولي ديالنا راه واجد، نزيدو له قريصه ديال الملحه باش نهرسو ديك الحلاوه الزايده، ونحتاجو 200 مليلتر تاع لا كريم فريش، ما نمونطوهاش بزاف باش ما يخرجش منها لوغا، ونزيدو لا كريم فريش ديالنا على البولينتا غير بشويه بشويه. انا اختاريت هاد السنيفه تاع التفاح وهاد لي دراجي مهرمشين، وهاد الورقات الصغار تاع النعناع تا هما غادي نزينو بهم الطبق ديالنا. دابا كلشي راه عندنا واجد، ندوزو للدريساج. وصلنا لنهاية الحلقة، نتمنى تكون الوصفة ديال لابولينتا عجبتكم. إلى وصفة أخرى إن شاء الله، بصحة وراحة.